انصاعت. بس هيك اذيتي حالك يا فكرية. قومي قومي خليني ساعدك عبين ما اروح جيب لك الداية ابو صبحي. مالي قدرانة، مالي قدرانة، حاسة ظهري انكسر، سكاكين عم تقطع ببطني. قومي قومي انا رح ساعدك، قومي ساعديني شوي، قومي لفوتك على غرفتك. الله يوفقك. الله يوفقك يا فكرية، ساعديني شوي. الله يصلحك على هالعملة اللي عملتيها بحالك. قولي على قامتي، قولي على قامتي.